السلام عليكم، مرحبا بكم عند محلات قايدي الافرشه والاغطيه برج بوعريريج. المحل تاعنا راه في 1044 طريق اللور، امام القطاع الصحي، فوق ال bâtiment تاع العدل. رانا مع الهبطه تاع الصطاد، رانا هنايا juste. مرحبا بكم، رانا لكم مبسوط ما شاء الله. عندنا في المخدة هذه 4 ب100,000، prix choc، 4 مخاد ب100,000. عندنا 7 زورة عفوا بمليون، 7 زور بمليون، prix choc. دوك ندخلوا للداخل نعطيوهم 7 زورة بمليون. تبعي الفيديو مادام ما كاينش راح تراطي، تبعي الفيديو منا للاخر، راه فيها اسعار ما شاء الله، prix choc، تندهشوا. ال tapis تاع 3D هذه ربي يبارك فيها، في ال qualité الخشينه راكم تعرفوها، فيها les motifs وكل، ربي يبارك. دوك نحلوها لكم وتشوفوها. هذه راهي solde 250,000. كاينه في الزوره تاع الاولاد ثاني، راهي زادت دخلت فيها سبايدر مان، فيها les motifs وكل، ربي يبارك. هذه في الخشينه ومحفره، رانا دايرينها solde 270,000، prix choc 270. دوك شوي شوي نحلو لكم les modèles وتشوفوه. عندنا في ال couvre-matelas هذه qualité ما شاء الله، la finition ربي يبارك ثاني، وال métrage تاعها فيها 70 على 190، ولا هنا وافيه، prix choc 120,000، تاع 200,000 راهي ب120,000 solde. même هذه رانا درناها solde 120,000. هذه ثاني راهي solde 120، فيها trois couleurs، فيها ال rose، فيها ال marron، فيها ال grenat، même ال gris تاعها كاينه، ربي يبارك. qualité ما شاء الله، في ال tissu نظيف، في المليح، وفيها 70 عرض على 190 طول. عندنا في les sandales trois pièces هادو 110,000، رانا دايرينهم solde prix choc 110,000. هادو les sandales هكذا trois pièces ب110,000، qualité الخشينة ثانية، qualité خشينة ما شاء الله. هام les motifs تاعها، دوك نوريهم لكم حبة بحبة. ها ربي يبارك، qualité ما شاء الله، ها وال prix choc 110,000، لا 120 لا 140 لا 150، 110,000 فقط، 110 برك. ها فيها les motifs وكل، ربي يبارك. ها فيها شحال من motif، دوك ادخلوا la page تلقاو تصاور، و la finition toujours bien finie، في الخشينة qualité ما شاء الله. ال prix choc 110,000، prix ارض ارض toujours، trois pièces ب110,000. هذه الزورة 7 بمليون، هذه الزورة في نظيفة qualité المليحة خلاص 7 بمليون، فيها les motifs وكل، ربي يبارك. دوك نحتوهم لكم، فيها les motifs وكل ما شاء الله، خشينة في الخشينة و deux places، 7 زورة بمليون، 7 زور خاوتنا بمليون. كاينة في ال tapis تاع الولاد، راهي مازالت كاينة ومازالت متوفرة toujours ب150,000، ال prix choc 150. les motifs ثاني دخلوا كامل جدد، prix choc 150 برك. حتى ال couette تاع الولاد راهي زادت دخلت، هاي ال couette تاع الولاد 180,000، فيها دراري وبنات، ال prix solde 180. ها ربي يبارك، بلاصة ونص كبيرة في ال métrage، دير 180 برك، prix choc. couette تاع 250 راهي ب180. عندنا في ال drap هذا فيه sept pièces، فيه sept pièces، رانا دايرينو solde 200,000، qualité ما شاء الله، ها coton 100%، ربي يبارك. وفيه les motifs كل جدد، وفيه ال cinq pièces تاعو يدير 190,000، qualité ما شاء الله، فيه les motifs وكل، ربي يبارك. فيه شحال من motif، بعدا نصورهم لكم ونحطهم لكم في la page، تلقاو تصورهم في la page. tapis canis تاع ال rond راه solde 120,000، tapis carré تاع ال caniche راه 260، وال qualité ثاني ما شاء الله. كاين في ال salon marocain هذا راه prix solde 330,000. تبعي الفيديو مادام حتى للاخر، راه فيها solde ما شاء الله. هذا 330. كاين فيه هذا تاع les accoudoirs، هذا ثاني رانا دايرينو solde 390,000، كان ب 450 دايرينو 390. كاين فيه هذا 5 pièces ثاني. 400,000، qualité ما شاء الله و la finition ربي يبارك، ثاني متحوفه في la finition تاعو. هذا كيما راه ب 400,000. وعندنا في هذا ثاني، هذه ال couleur ربي يبارك، فرشناها لكم تشوفوها، la finition ثاني toujours bien finie. هذا تاع 330، couleur قوة قوة، تحفة ربي يبارك، في جديدة، couleur باهية حلوة، qualité ثاني ما شاء الله. ال prix 330,000، prix choc. عندنا في البساطات هذو هكا، فيهم زوج بساطات وربع مخاد، راكم تعرفوهم، يديروا 350,000، ال prix choc، ال prix toujours choc. هذو 350. كاينه في ال couette هذه quatre pièces، رانا coton 100%، كتان تاع qualité ما شاء الله، bien fini. ال prix 390,000، prix choc. زلزال في الاسعار خاوت. مرحبا بكم. كاينه هكذا couvre-matelas تاع ثلاث مخاد و couvre راهي زادت دخلته وتوفرت بكمية ب les couleurs تاعها، الناس اللي لقاتها خلاصت، راهي زادت دخلت. ال prix choc ثانية 130,000، فيها les couleurs وكل disponible ربي يبارك. راكم تشوفوا نحتوا لهم. هاي الزغرة تاع 7 مليون، هذه الزغرة 7 مليون. شوف deux places وخشينا في ال qualité المليحة خلاص. هذه 7 مليون، هذه هكذا راهي 7 مليون. ربي يبارك، qualité ما شاء الله. هذا خشينا 7 زور بمليون. Motif نسيك في خوف ربي يبارك. 7 زور بمليون. هذه راهي 7 مليون، 7 زور بمليون، prix choc. هاي تاع الاولاد، هذه راهي 270,000 ربي يبارك، خشينه وكبيره. 270، كانت 320 درناها 270,000. في هذه motif كل ربي يبارك. هاو سبايدر مان راه زاد دخل بكمية ثانية. هاو سبايدر مان هذا 270 بركة، prix choc. عندنا في ال couette هذه، ها ال couette هذه ب 180,000 برك، prix choc. هكذا 180. في هذه motif ربي يبارك، كاين ال simple وكاين تاع الميكيات. 180,000. 180. عندنا في البساط هذا زوج بساطات تاع اليد كيما هكذا ب 400,000، زوج بساطات ب 400. هاو كيف ماشي bien fini، qualité ما شاء الله. قدم لهم انا باش يشوفوه ربي يبارك. fini عندنا زوج ب 400. عندنا couvre-matelas هذه زوج مخاد و couvre تاعها ب 150,000، راهي زادت عاودت دخلت. عندنا في الفاليزه 5 pièces هكا. هذه راهي 5 pièces promotion 1750,000، فيها les couleurs كل ما شاء الله. راه نوريهم لهم المخدة من هذه المخدة راهي 4 ب 100,000، 4 مخاد ب 100,000. ال rideau تاع الكوزينة راه زاد دخل، ال rideau تاع الكوزينة راه زاد دخل. كاين تاع الباب وكاين تاع التاقه، qualité باهيه نظيفة. هاي قدام منهم هنا شوف، هم الباهي بزاف. هذا راه prix solde 90,000. عندنا في الطافيه تاع الدوش 100,000، راهم دخلوا les motifs وكل ربي يبارك. 3 pièces ب 100,000، 3 pièces هكذا ب 100,000. طوبي هاي tapis تاع 250,000، هذه tapis راهي solde 250,000، prix choc 250 250. وها tapis couloir، ها tapis couloir، ها tapis couloir هذا رانا دايرينو solde 250,000، 3 متر 250. شوف يا ربي يبارك. 3 متر كيما هكذا مع ال roue تاعو ب 250. دخلي la page تلقاي تصاور. عاد نزيد نعطي لهم les ventiles. شوف 3 متر كيما هكذا مع ال roue تاعو ب 250. صوروا لهم من كثر. هالا هذاك راه solde 250,000 كيما راه كاين في البوتيك تاع الولاد. هذا رانا دايرينو solde 140,000 double face. فيه face منا و face منا تاع الباب. prix choc 140,000. بوتين عام قد deux pièces ب 140. هم les couleurs تاع ال salon marocain. ها فيه ال grenat وفيه البيج، ما فيه ال doré هذه تاعو. هاي الزهرة هكذا 5 مليون deux places. كاينة هذه تاع 5 مليون وكاينة تاع 7 مليون، في زوج كاينين. هذه راهي مازالت متوفرة، فيها deux places كبير، 5 زور مليون. les panneaux هذو مازالوا متوفرين، راهم زادوا دخلوا واحد فيهم متر 280 على متر 270، 220 prix choc. فيه متر و40 في العرض يدير 220. ثاني راه solde. كاينه الزوره 5 pièces هذه 550، 5 pièces فيها les couleurs الكل ب 550. وهاي الزربيه تاع 250، هذه ثاني راهي 250. 250 prix choc. Même les cendriers راهم كاينين تاع الكوزينة. ال prix 120,000 prix choc. مرحبا بكم في محل قايد الافرشه الرقية برج بوعريريج. المحل تاعنا راه في المي 44 طريق اللور امام القطاع الصحي. Tapis تاع caniche هذا ثاني رانا دايرينو solde 260,000. راه زدنا نحينا له راه 260,000. فيه les couleurs كل ما شاء الله، تدخلي la page تلقاه. هذا راه 260. فيه ال tapis تاعو تاع ال chambre وكاين تاع الصالو. تاع الصالو كان 650 درناه 500,000. كاين فيه ال tapis rond 120,000 120,000. فيه les couleurs كل ربي يبارك. وفيه ال tapis couloir تاعو، هاو tapis couloir تاعو. واللي حابة تدي pack complet 3 pièces 650، tapis couloir و tapis rond و tapis hall 650 prix choc. كوب.